خوتنا السلام عليكم. عامي خوتي تماريه مع سوي جاك جونز، يعني في دخل في بوزريعه ثاني. هذا من S خوتي double XL، من S double XL خوتي. هاوليك تحب تماري له خوتي السروال من هنايا، ولا تحب تماري له خوتي سروال في ال simple. هذا سروال في ال simple، هذا يدخل في بوزريعه ثاني. ندير عليه فيديو. هاوليك هذا فيه quatre couleurs، هذا في ال simple تاعو. هاوليك هذا تماريه مع noir. هذا عندنا premier modèle في ال bleu، تماري له مع سروال في ال bleu. عندنا ثاني هذا الموديل في ال noir، هذا يخرج معاه في ال noir. هاوليك noir في ال simple، سروال جاك جونز في ال simple. عندنا ال bleu هدايا، عندنا ثاني جاك جونز يجيب les poches. هاوليك هذا ب les poches، هذا تماريه مع هدايا في ال simple، هذا تماريه مع في les poches. عندنا ثاني في ال gris هدايا. هاوليك هذا تماريه مع السروال في ال simple في ال gris. هاوليك عندنا ثاني خوتي هذا خلاص لنا كاع تقريبا خلاص، هذا ثلاث حبات. هذا تماريه مع السروال جاك جونز اللي يجي فيه les poches خاوتي. هاوليك يجي فيه les poches على les côtés. هاوليك يخرج مع الفرق قوة. وعندنا ثاني هذا الموديل في هذا هاوليك يخرج مع السروال تاع هاوليك. هذا يخرج مع السروال هذا هاوليك يدخل دوكا جاك جونز. هاوليك السروال هذا خاوتي اللي يجي فيه لهنايا جول para، هذا يخرج معاه هدايا فيه para. هاوليك يتكاسى مع هدايا ويخرج مع ال bleu nuit تاعو. هاوليك خاوتي فيه para. خاوتنا مرحبا بكم في المحل تاع.